خدي بالك يا حكومة من اللي هيحصل. خدي بالك ان الفراخ رخصت، في السوق الفراخ رخصت وبقت الكيلو ب60 جنيه. فأعدائنا هيستغلوا الحكاية دي وهيفضوا المزارع من الكتاكيت ويعدموها. ليه؟ ما هي حجة. هيجي يقول لك الكتكوت بيعيا، الكتكوت مريض، مش عارفين نأكل، يقوم قاضيلك على الثروة الداجنة. يجي واحد يقوم راشش عليهم شاري الكتاكيت كلها، ويحصل زي ما حصل من سنتين لما أول ما قالوا يغلوا قضوا على الثروه الداجنه. فبالتالي الحكايه عماله تطلع اهي. فبالتالي ده المخطط اللي هيشتغلوا عليه. احنا بنقول للحكومه اللي يعمل الحكايه دي لازم يعاقب اشد العقاب. بدل ما انت مش قادر تربي ومش قادر تحافظ على المزرعه عندك، بيع الكتكوت ولو بجنيه، الناس هتاخده منك، هيفضل موجود. انما لما بتقضي عليها وترميها في الترع زي ما عملتوا وعجلتوها بالعربيات، يبقى ده شغل الجماعه اعدائنا. وده ان شاء الله مش هنسيبه يحصل تاني. خدي بالك يا حكومه، مش هنسيبه يحصل تاني. المفروض تاخدي بالك من الحكايه دي. اللهم ما بلغت اللهم فاشهد، وذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. تحياتي لكل المستمعين وتحياتي لك يا حكومة.